سلام البنات، اليوم جبت لكم شوربة ديال السمك الاسيوية بطريقة ديال المطاعم، كتجي لذيذة وزوينه. ومع جيت تشوفوا طريقه التحضير، وايضا البنات مع الطريقة ديال البرايوات حتى هما واحد الحشوه كتجي زوينة، ودرتهم بواحد الطريقة مختلفة ورافقتهم مع واحد شوية ديال الشلاضه حتى هي كتجي زوينة ولذيذه. ثلاثة الشهيوات البنات، بقاو معايا تشوفوا حتى لاخر الفيديو التفاصيل هاد ديال المقادير هاد ديال الشهيوات هادو، وفرجه ممتعة. بسم الله على بركة الله. نبداو بطريقة تحضير الشوربة. هي الاولى عندنا هنايا شوية ديال الزيت، تقريبا جوج معالق كبار ديال الزيت العود، وعندنا معلقه كبيرة ديال الزبدة. وغناخذوا بصله مشلضه مع برو حتى هو كنشلضوه، ولا كنقطعو طريفات صغار، حيت البرو حتى هو البنات كيعطي لذة في الشوربة، كيجي زوين. كنشدو ديك البصيله وكنشحروها مزيان حتى كتبان لينا وكيدوب ديك الزبدة. الشوربة البنات خفيفة ونفس الوقت كتجي لذيذة ومفيدة وصحية ايضا. شوية ندير هنا معلقه صغيرة ديال الابزار، الانسان كينوع شوية، ديما الحريره حراك، الانسان كينوع شوية. عندنا هي الملحة، غنديرو هنا ضمه ديال السمك اللي بغيتو البنات، ما بغيتوهاش ما ديروهاش، ماشي بالضرورة ديروها، انا كنديرها كتطلع البنه زوينة. كناخذ هنا طريفات ديال الدجاج صغار، طريفات صغار تقريبا شوية. هنا كنقطع صدر ديال الدجاج وكنديرو حتى هو كيتشحر. ما كانش عندكم صدر ديال الدجاج، كان عندكم الحوت الابيض البنات، ديروا حتى هو طريفات صغار وديروه. هنا عندنا امرون la crevette هو كنقيوه مزيان. هادشي كله كنشدو كنشحروه مع ديك البصيله، ديك الكروفيط البنات اللي نقيناه كنديروه في كاسرونه، كناخذوا القشور ديالو كنديروه في كاسرونه، وكنديروا عليه شوية ديال الماء وكنخليوه يغلى، ومن بعد كنصفيوه وكنديروه على هاد باقي المقادير. حتى شي حاجة ما كتضيع، يعني كل حاجة كنستافدوا منها. صافي، وكنغطيوه على ما يغلى لينا، تغلى لينا الطنجره، ونرجعوا عاوتاني نكملوا باقي التحضيرات. كما كتشوفوا البنات هنا غلات لينا. غنزيدو هنا شوية ديال الصوجه، ما درتهاش في الاول نسيتها. وكناخذوا الشعرية الصينية حتى هي كنكبوا عليها الماء طايب، كنخليوها واحد 10 دقائق وكنصفيوها وكنقطعوها طريفات صغار وكنزيدوها على ديك الشوربة ديالنا. هما الفطر الاسود حتى هو كنخليوه يرقد في الماء وكنقطعوه طريفات صغار وكنديروه، كيعطي واحد اللون زوين. وكنرجعو نغطيو عليها ونخليوها عاوتاني تغلى واحد شوية. من بعد كنديرو هنايا قزبر ومعدنوس، كنزيدو الربيع حتى الاخر البنات. كناخذ هنا جوج معالق كبار ديال المايزينا، كندوبوهم في شوية ديال الماء، جوج معالق ولا 3 المعالق على حسب الثقوليه اللي بغيتو في الشوربة، تكون ثقيلة بزاف ولا تكون خفيفة. صافي كنحركوها مزيان، كنخليوها حتى كتقال. وهي الشوربة ديالنا طابت وجدات، حيت غير ساهله البنات وساهله في التحضير، ولكن كتجي بنينه ولذيذه. واي نوع ديال الحوت اللي عندكم ديروه. دابا ندوزو للوصفه الثانية البنات ديال البرايوات. عندنا هنا بطاطا تقريبا 3 بطاطات كبار، كنشدوهم كنقطعوهم كنسلقوهم وكنزيدو عليهم وكنمعكوها مزيان، وكنزيدو عليها هنايا شوية ديال الابزار وجوج معالق كبار ديال الجبن. وكناخذوا هنايا ال daim fumé حتى هو كنقطعوه طريفات صغار مع ديك البطاطا ومع ديك الجبن. وكناخذوا شوية ديال الزعتر كنحكوه بين يدينا وكنحيدو منه ديك العويدات. وكنزيدو عليه فرماج حمر حتى هو كنحكوه من الفوق حتى الاخر كنديروه. صافي البنات، وكنجمعوا المقادير كاملة. البطاطا هنا ما درتش الملح البنات، البطاطا راه سلقتها بشوية ديال الملحة، والجبن كيكون مالح، وايضا الفرماج حتى هو كيكون مالح، ولا دم فيمي حتى هو كيكون مالح. ما ديروش الملحة بزاف ما يجيكمش كلشي مالح. عندنا هنا الورقة كنقطعوها على 4. من بعد البنات كنشدو الحشوه ديالنا كنعمرو بها البريوات على هذا الشكل. كنبقاو مستمرين حتى كنكملو. من بعد البنات من سنان البريوات ديالنا كناخذوا هنا جوج بيضات كنطربوهم مزيان وكنغمسوهم فيهم ديك البريوات وكنفندوهم في la chapelure على هذا الشكل. يجيو مقرمشين. بغيتي تقليهم في الزيت قليهم في الزيت البنات. انا هنا درتهم في اللاطه وغندخلهم الفران. احسن القضية ديال الزيت ماشي صحي، كنفضل ندير في الفران يكون احسن. كيجيو مقرمشين ايضا وكيجيو حتى هما لذاذ. الطرقه زوينة كتجي في البريوات، طرقه جديدة جربوها البنات وردوا عليا الخبر الا عجباتكم. كما كتشوفوا البنات كنبقاو هكا كنديروا الطريقة هذه. من بعد البنات ملي كملنا كندير عليهم قطيره ديال الزيت من الفوق غير شوية صافي، وكندخلهم الفران يتحمروا من الفوق ومن التحت. دابا ندوزو للشلاضه البنات. عندنا هنا les pâtes كنسلقوها مع شوية ديال الجلبانه. عندنا هنا الفلفله مشوية حتى هي كنقطعوها طريفات صغار، وعندنا الزيتون مقطع طريفات صغار. كناخذوا هنايا تقريبا جوج معالق كبار ديال الطون ولا 3 على حسب الشلاضه اللي عندكم القياس. الشلاضه كتجي زوينة حتى هي وبنينه. كناخذ شوية ديال الملحة و les pâtes هي دايرة اللي كنديروا فيها الملحة ملي كنبغي نسلقوها مع الجلبانه، الابزار، الزعتر حتى هو كندير هنايا تقريبا شوية ديال الزعتر، ونص حامضه كنعصروها تقريبا ربع كاس ديال، المهم شوية ديال نص حامضه كنعصروها مزيان. وكنديروا جوج معالق كبار ديال زيت العود. هنا درت الدانون مسوس البنات، ما كانش عندكم دانون مسوس نديرو مايونيز. كنقطعوا الطريفات الصغار ديال هذوك ديال الحوت اللي كيكونوا كيتباعوا في المرجان، نزينوا بهم الشلاضه ديالنا. نسيت سميتهم صافي. وكنبدا نخلطو. كتجي رائعة وزوينه البنات، كتجي لذيذة. انا هنا نسيت الربيع ما درتوش في الاول، هنا درت هنا شوية ديال الربيع حتى الاخر درته صافي. كنحركو ومن بعد ملي كنقرب المغرب كنديروهم في الطبيصلات. وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وشكرا على المتابعة.